شوف هذا كيلو 3 ريال ونص. هذا كيلو دجاج. ठीक है. هنا كم هذا ثاني دجاج. هذا زي 10 ريال كيلو. هذا 10 ريال كيلو. هذا دجاج كيف رخيص وكبير كبير. هذا النفر سوي شوف دجاج هنا زي كده برا في الشارع نفر. وهنا فيه نفر خضار زي فيه هذا زي بصل ريالين كيلو. ما شاء الله مرة حلو كبير كبير. كيف هذا كبير كبير. هذا توم 4 ريال كيلو. هذا ليمون شوف. كريلا بريال. بطاطس بريال كيلو. هنا موز درجن 50 रुपया. कितने का एक दर्जन 40 زي واحد ريال. هذا درجن 2 كيلوين ونص. شوف رمان باقة جوافة. هذا ما شاء الله كويس. क्या रेट है ऐसा 100 रियाल 100 रुपया ला. अच्छा ते अंगूर का की रेट है 50. هذا 4 ريال كيلو. هذا عنب تفاح 3 ريال كيلو. باقة 3 ريال كيلو. ما شاء الله كويس.